مسا الخير عليكم يا الأحباب، مسيتكم بالخير، واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، عسلامتكم ومرحبا بكم على قناتي، قناة اليوتيوب لي سافور دو نادية، نرحب بكم جميعا أحبائنا الكرام، ونقول لكم جمعة مباركة إن شاء الله. اليوم رانا رايحين نديرو اون غوسيت اللي هو لو غاتو باتو. لو غاتو باتو اللي جانا من لا ريجيون دو لا بيكاردي اللي جايه في فرنسا. C'est un gâteau ou là c'est une brioche spéciale, c'est pas comme la brioche اللي معرفين نديروها. هذه elle est spéciale parce que dans la brioche نديرو les œufs entiers. هذه نديرو فيها غير le jaune d'œuf. هذه هي la particularité تاع هذا le gâteau battu. Le jaune d'œuf il sert à que le gâteau نتاعنا ولا la brioche نتاعنا agréable au goût. يساعدنا aussi في la couleur. يساعدنا aussi في la solidité, c'est-à-dire il devient solide au moment de la cuisson et onctueux et moelleux. على هذا حبينا une brioche qui est moelleuse تكون فيها هذيك les alvéoles. C'est ça la réussite تاع la brioche. Le gâteau battu يحب بزاف la chaleur, يحب l'humidité ويحب aussi ما يحبش الكورون دير. c'est-à-dire نغلقوا تواقي نغلقوا البيبان نغلقوا كلش. il n'aime pas le courant d'air باش يعطي لكم نتيجة رائعة. ونسحقوا لو مول سبيسيال. انا هنا عندي لو مول سبيسيال تاع لو غاتو باتو. ما عندكمش هذا لو مول كيما هذا ديروه dans un moule à brioche. dans un moule à brioche voilà. لازم يكون كالي هكذا, يكون كالي كيما راكم تشوفوا هذا. نعطيكم المقادير. هنا قلت لكم نديرو نسحقوا غير صفر البيض. هنايا عندي 6 حبات تاع بيض. انا كنت كسرت ديجا البيض. نعطيكم une ميثود بيان سور يدينا دائما يكونوا بروبر. نديرو هكذا بلا ما نجبدو هذاك الماتيريال ونبداو هكذا. نجبدو لو جون دو باش البلون يهبط. باش البلون يهبط. انا شوف البلون يهبط. on va récupérer غير صفر البيض. شوف ها ماشي خير. فوالا نروح نغسل يديا. 6 حبات صفر البيض. 150 غرام تاع الفارينة تيب 55. 30 غرام تاع لا لوفور بولونجير. 62 غرام تاع السكر. 160 غرام تاع الزبدة. والزبدة لازم تكون دايبة نسخنوها ولازم كي نديروها تكون تياد تكون دافية شوية. نديرو فيها شوية تاع المزهر. فوالا واحد قطيرة اون بتيت غوت تاع المزهر. نروحو نحضروا لا غوسيت نتاعنا يا الحباب تاع نهار اليوم. الحاجة اللي رايحين نديروها هي لا لوفور. نديرو لا لوفور تاعنا وها بشوية تاع الحليب. الحليب لازم يكون شوية دافي باش نجريو هذيك لا لوفور من داخل. السكر. صفر البيض. farina. Et on va mélanger tout. نخلطو كلش مع بعض. ذوبت الزبدة لازم تكون سخونة تكون دافية ماشي سخونة بزاف. نحيو لها دايما هذاك لولي الزبدة. هنا رانا رايحين نديرو الزبدة. لازم الزبدة تاعنا تكون شوية ماشي تكون سخونة برولونت, تكون شوية دافية. راني حندير زبدة نديرها غير بالعقل. هنا لا بات تاع لو غاتو باتو تري بيان باتو كيما نقولوا باتو. الوغ نتوما اللي ما عندوش لو روبو يقدر يخدمو بيدو افيك اون سباتول كيما هذه هكذا ويخبطوا باتو كيما يقولوا. يخبطوا بيان كيما البغرير باش يكون شويه ليجي. هنا كيما قلت لكم هما يديروا لو كيرش سي الكول. يديروا الكول. حنا رانا رايحين on va le parfumer avec شويه تاع المزهر واللي يحب يعني جوست بور
انا نعمل له غير شويه تاع المزهر، غير شويه تاع لورانج بريسي اوسي الا حبيتو، شويه باش نخلطو هذاك المزهر. فوالا نعطيكم شويه الكاميرا. حنا هنا رايحين نحيو من الكروشي. هذه هي لازم يكون هكذا يتلاصق شغل هذاك معلق كيما يقولوا. ها شوفوا فوالا هذا هو كيفاش يجي لو gâteau battu avec de la farine type 55. Voilà, elle est légère par rapport à la farine type 45 اللي فيها الجلوتين وماش حيساعدنا. فوالا انا نحي كاع هادو. فوالا حنخليوه يطلع على تمبيراتور امبيونط. معناها كنجو نديغازيوه نحيولو لو غاز نتاعو ومن بعد باش نديروه في المول. شوفوا لا بات كيفاش طلعت لي. اون فا لا ديغازي هنا نخدموها هنا لو طرافاي تاعها. نخدموها بزاف. هذا هو الجاتو باتشي. تسمعوا باش راهي تترتق. كي نسمعوا هذا هاي تترتق هكذا سيك لاباط تاعنا راهي تري بيان. دائما نروحو نديرو الزبده هنايا في هذا لو مول لو غاتو نديرو بزاف الزبده ونسيستي هنا نخلو هكذايا نخلو هكذا شويه الزبده كما راكم تشوفوا sur le rebord. لازم نديرو الفرينه ورا الفرينه فرينه. نمشيو لا farine partout. au frigo toujours dans le frigo. علاش؟ باسكو نهار اللي تدخل في الفرن يكون سخون كي نديرو لاباط نتاعنا هذاك لو بور راه رايح يطلق ورايح يشد بيان لو غاتو راه رايحين نحيوه فاسيلمون. au moment où رانا رايحين نديرو له لاباط لداخل لازم لو مول تاعنا نكونو خرجنا او موان واحد الساعه من الفريغو على خاطرش لو غاتو باتو يحب لا شالور بزاف وما يحبش لوميديتي. لو كان نخليوه لو مومون نروحو نجبدوه نديرو لاباط نتاعنا سيدير لاباط نتاعنا ما راهيش حتساعدنا باش يطلع مليح. لازم شويه تانيك لو مول يكون à température ambiante aussi. Voilà. « 438 حتى ل 400 واش عليه. فوالا نخلو لاباط تاعنا تزيد تطلع. نخلو لاباط تاعنا à température ambiante. Attention le courant d'air, attention il vaut mieux la chaleur et attention le courant d'air. نخلوها à température ambiante تطلع. Gâteau battu خليناه طلع la première fois on l'a dégazé نحينا له هذاك لو غاز باش يكون ميور يكون اوسي خفيف. هنا شعلت الفرن على درجة الحرارة 160. notre gâteau battu راهو طاب نروحو نحيوه ان شاء الله يا ربي يتنحى فاسيلمون. اوه فوالا شويه سخون لي غون اللي كانوا عندي يزلقوا فاسيلمون. Voilà, waouh, il est super, il est très joli, je suis satisfaite. Masha'Allah, je suis vraiment trop satisfaite et c'est la couleur que je veux. Là, نتوما حبيتوه plus foncé que ça, زيدوا خليوه واحد 4 minutes. Par contre, هنا c'est la couleur que je veux et les rebords هادوما تاع le gâteau battu.
واش نقول لكم يا الحباب، نخليوه يبرد قبل باش نقدروا نقطعوه. راني رايحه نفيلمي. هادوما سي دي توت بوتيت اللي درتهم، فوالا خليتهم شويه توت بوتيت، فوالا خليوه يبرد يا الحباب قبل ما نقطعوه باسكو مازال سخون، راهو خفيف بزاف بزاف. جو تري كونطونط. تبعوا لا روسيت كيما عطيتها لكم، راكم رايحين تنجحوا فيها. هنا واش راني رايحه ندير باش يقعد لنا موالو توجور، راني رايحه نفيلميه باش يقعد هذيك لا شالور، باش يقعد موالو. خليوه يبرد على طمبيراتور امبيونط ونعاودو نولو ومن بعد نقسموه ونجوزو للطاوله التقديم تاعو يا الحباب. لو غاتو باتو بعد ما خليناه برد شويه رانا رايحين نقطعوه مع بعض. فوالا دي زافيول، شوفوا يا الحباب كيفاش جا دي زافيول لداخل. هذه هي نتيجة تاع اللي نخلوه يخمر ونديغازيوه ونعاودو نديروه لداخل ونعطولو وقت. فوالا شوفوا كيفاش جا خفيف، شوفوا كيفاش جا خفيف، جيم بيان ما شاء الله. فوالا رائع. يا الحباب ما عندي ما نقول لكم، il est très bon très léger، شوف كي ليبونج هايل. شوفوا ما فيش لو غرا بزاف. حقيقة نقول لكم انا لا غوسيت اللي عندي سي لا غوسيت افيك دو بور سيك. لا بروميير فوا كي درتو افيك لو بور سيك. سي اون غوسيت تاع ليكول لو نوتر دو باتيسري وين قريت، سيتي افيك دو بور سيك. وشفت بلي الناس بوتيتر ما يسيبوش لو بور سيك، درتو بالزبده نورمال. نصيحه نعطيها لكم، كي تاخذوا الزبده توجور الزبده تكون فيها لا 82%. فوالا شوفوا لي 82% هنايا، هلا كنت تشوفوا. فوالا نقرب لكم الكاميرا، 82% دو ماتيير غراس. نسحقوا لا ماتيير غراس. وهدايا يا الحباب كيفاش جا، فوالا شوفوا كيفاش جا. فوالا نروحو نقطعو شويه من هذا. الو هذا الصباح تاكلوه بلا كونفيتور، روعه. باش يقعد لكم ما قطعتوش مليحه، باش يقعد لكم طوندر. شوفوا باش يقعد لكم طوندر تفيلميوه. روعه يا الحباب، il est très très bon، il est très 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 bon. واش نقول لكم، تابعوا لا روسيت، راكم رايحين تنجحوا فيها. ميم لا ما عندكمش لو مول، ديروه في ان مول كبير كيما هذا، ولا نعطيكم نصيحه ديروه في ان مول اللي يكون فيه الحليب تاع كيغوز، هذاك الطويل هكذا عامل هكذا، حليب كيغوز تاع الحديد، ولا اللي كان فيه الزيتون ولا لي كورنيشون ولا شكون شويه كبار، رايح يجيكم هايل. واش نقول لكم يا الحباب، تابعوا لا روسيت. نقول لكم الى اللقاء، الى لا بروشين فيديو يا الحباب.